يلعبها ناحيه اليمين لمحمد جابر، هي الجبهه اللي بيعتمدوا عليها، هو اللاعب اللي عنده التوقيع، الامضاء، البصمه على كل كره قبل ان تصل الى وسط ملعب فريق اسوان. محمد جابر سحب القميص رقم 7، المره دي مصطفى امين اماميه فيها خطوره، قرار من حكم اللقاء وركله جزاء. عمرو عايد يحتسب ركله جزاء مع الدقيقه 21 لمصلحه اصحاب الارض والضيافه. هنا فريق طنطا يتحصل على ركله جزاء بعد اشتراك واحتكاك من قبل رضا السيد حارس مرمى فريق اسوان مع لاعب فريق طنطا داخل حدود منطقه الجزاء. عمرو عايد لم يتردد، محمد المرسي ساقط على ارضيه الملعب، نزول اخصائي العلاج الطبي للاطمئنان على سلامه محمد بعد ما تدخل الحارس رضا السيد. بعض الاعتراضات تاتي من لاعبي فريق اسوان على قرار حكم اللقاء، وهي ضربه الجزاء اللي بيحتسبها بعد ما كان حصل فريق اسوان على ركله جزاء امام فريق الداخليه. ترجمها باسم عيد في الشوط الثاني. الان فريق طنطا يتحصل على ركله جزاء هي الاولى له في بطوله الدوري، كان احتسب ضده ضربه جزاء في مباراه مصر المقاصه، ترجمها احمد الشيخ المنتقل من الاهلي الى صفوف مصر المقاصه على سبيل الاعاره في مباراه تعرض فيها الفريق للخساره ب3 اهداف دون مقابل. هل ينجح فريق طنطا مشاهدينا في استغلال الموقف؟ خالد عيد امامنا في الصوره، مدير الفني صاحب ال 52 سنه، واحد من نجوم غزل المحله في فتره الثمانينات والتسعينيات، واحد من اللاعبين اللي شاركوا مع منتخبنا الوطني في كاس العالم 1990 في ايطاليا. ترقب من جانب الجهاز الفني لفريق اسوان وبقيه اللاعبين. مواجهه فرديه ما بين رضا السيد حارس مرمى اسوان ولاعب طنطا اللي هيقوم بعمليه التسديد محمود غالي صاحب القميص رقم 14، وحوار فردي ومن داخل غرفه الاشعه التهديفيه. هل يستخدم محمود غالي الاشعه الفوق بنفسجيه ليحدد الزاويه اللي من خلالها يترجم الهدف الاول؟ وهدف اول مره دي عن طريق اللاعب محمود شاكر عبد الفتاح، هو اللي تدخل وهو اللي سدد وحطها ارضيه علشان يتقدم فريق طنطا بهدف واحد دون مقابل. هدف واحد دون مقابل ليتنفس خالد عيد الصعداء بعد هدف تم ترجمته مع الدقيقه 23 من احداث الشوط الاول. ترجمه